سلام الله عليكم. زي ما احنا اتفقنا ان احنا نعمل بلاي ليست هنتكلم فيها عن مدرب عملاق، ودي هتبقى اول حلقة في بلاي ليست مدرب عملاق. وطبعا زي ما احنا اتكلمنا عن مدرب عملاق وبلاي ليست، يبقى لازم الافتتاحية تبقى عن مدرب اسطوري او مدرب عملاق، زي ما البلاي ليست هيبقى اسمها مدرب عملاق، وده هتبقى اول حلقة. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، ويلا نبدأ. طيب بالنسبه للمدربين اللي احنا هنتكلم عنهم فدول هيبقوا في كره القدم الحديثه، او بمعنى صح يعني عصر كره القدم الحديثه. طبعا لازم نبدا بالسير اليكس فيرجسون، مدرب اليونايتد الكبير اللي هو اصلا غني عن التعريف، الكل عارفه، فهو غني عن التعريف. فاحنا النهارده حاولنا نجمع شويه معلومات يعني على قد ما اقدر عشان اقدم لكم حلقه تكون قويه باذن الله. بس زي ما قلت لك قبل ما نبدا ما تنساش اللايك والسبسكرايب. السير اليكس فيرجسون اتولد 31 ديسمبر 1941، واشتغل مدير حنا قبل كده، واشتغل صانع ادوات ومسؤول المتجر في جلاسكو. خش بقى على المفيد. في يوم 6 نوفمبر سنة 1986 إدارة المان يونايتد تبدأ تتفاوض مع رجل اسكتلندي باين عليه هادي وعاقل، عمره ما ضرب في انجلترا قبل كده، وده في حد ذاته يعني مش حاجة، يعني بالنسبة لجماهير المان يونايتد حاجة وحشة. إن المان يونايتد ساعتها كان قاعد حوالي 19 أو 20 سنة ما خدش لقب الدوري، فبالتالي جماهير المان يونايتد كانت محتاجة مدرب معروف أو مدرب اسم كبير في الوقت ده. والسير أليكس فيرجسون ساعتها يعني هو كان مسيرته كلاعب كان لاعب تعبان، مش والله لاعب متوسط حتى، لا ده كان لاعب تعبان. ولما بدأ تدريب برضه مسيرته برضه ما كانتش مميزة. بس أحسن حاجة عملها لما بدأ تدريب، راح لنادي متوسط اسمه نادي أبردين، خد معاهم 8 سنين 10 ألقاب، ووصل معاهم نص النهائي في الدوري الأوروبي، وكان مكتسح بايرن ميونخ في نص النهائي بعد ما بايرن ميونخ كانوا متقدمين عليهم، وحرفيا اكتسح بايرن ميونخ في عز مجدها وخسر النهائي من ريال مدريد. وبالفعل بعد تفاوض شديد مع اداره المان يونايتد مع السير اليكس، ولا وفي حاجه كمان هم بيتفاوضوا معاه، قالوا له هتاخد مرتب اقل من مرتبك في ابردين. يعني انت متخيل السير اليكس؟ يعني هو هو برضه هو كان عنده حق ان هو يوافق ان انت بتدرب في نادي اسمه ابردين، وبعدين مره واحده تطلع على نادي المان يونايتد. ومان يونايتد في وقتها ما كانش النادي اللي هو التعبان زي دلوقتي، كان نادي خيال بمعنى الكلمه. المهم بعد ما الاداره نجحت في التفاوض معاه، السير اليكس يطلع باول تصريح ليه ويقول نريد الفوز بالدوري اكتر من ليفربول. يا عم صباح الفل، ده ليفربول ساعتها كانت محققه الدوري للمره ال 16، وانت كنت محقق الدوري للمره السابعه. اللي هو انت بتتكلم ازاي؟ ساعتها بقى الاعلام طلع ينتقد فيه، الجماهير تقول ده بان عليهم مدرب اهبل، واحد معدي في الشارع قام قال لك مش عارف ايه، يعني بمعنى صح كانوا واخدينه اضحوكه بمعنى الكلمه. السير اليكس بدأ يبني فريق جديد، لأن الفريق الأول كان ضايع بدنيا، وكان مقضاه سهرات وحفلات وخمور وشرب ولا أكنهم إيه، ولا واللياقة بتاعتهم كانت ضايعة، اللي هو يعني أنت مش فريق أول تعتمد عليه. وطبعا السير أليكس فيرجسون كان مهتم بالشباب جامد، فلما نزل يشوف فريق الشباب اول الاكاديميه بتاعت المان يونايتد ما لقاش حد، حتى كمان المدرب الناشئين ساعتها قال له ما فيش حد تعتمد عليه. فساعتها السير اليكس راح جاي ضغط على الاداره ان هم يزودوا الكشافين، واتفق مع الكشافين على حاجه، اللي هو انتوا مالكوش رواتب اساسيه، ليكوا مرتب قليل، بس الكشاف فيكم اللي هيجيب لي لاعب او موهبه كبيره ليه مكافاه. طبعا ده شجع الكشافين، او بمعنى اصح حركوا، بدل ما هم كانوا نايمين لا ده حركهم، خلاهم يدوروا ويكتشفوا في مواهب اكتر. بس على مستوى الفريق الاول النتائج لسه ما اتحسنتش، لسه في خلل في المنظومه. فجه السير اليكس فيرجسون يبدا تدعيماته في الفريق الاول، وكسب معاهم الكاس والدوري الاوروبي سنه 1991. وطبعا الجماهير ترضى؟ لا ما ترضاش. احنا ازاي بقالنا 22 سنه ما كسبناش الدوري الانجليزي؟ وفين وعودك لنا لما قلت لنا ان احنا هنحقق الدوري الانجليزي اكتر من ليفربول؟ فين وعودك دي؟ انت ليه ما حققتهاش زي ما انت قلت؟ وبالتالي يوم 15 مايو سنه 1992 على ملعب الاولد ترافورد او ملعب الاحلام، يشوفوا اداء خرافي من شباب مان يونايتد قدام شباب كريستال بالاس في نهائي كأس الشباب. والبطولة دي المان يونايتد ما حققوهاش، او شباب مانشستر يونايتد ما حققوهاش من سنة 1964. فده يعني رقم كبير جدا، او بمعنى صح
وقت كبير. يعني انت من 1964 لحد 1992 وقت كبير، وقصاد عيون السير أليكس فيرجسون وإدارة مان يونايتد كلها، وإدارة كل ما يخص جهاز المان يونايتد في الفريق الأول، يحضروا الماتش ده قدام كريستال بالاس. وحرفيا شباب مانشستر يونايتد كانوا مولعينها، كانوا خاربينها، مسكوا شباب كريستال بالاس غسلوهم، كسبوهم 6-3. من هنا السير أليكس فيرجسون راح جاي حاطط ايديه كده، وراح جاي لابس نضارته، وراح جاي واقف، راح جاي بص في ساعته، قال ايوه، هو دلوقتي هو دلوقتي ان انا حلمي هيبدا يتحقق من السنه دي. وبالفعل اليكس فيرجسون عينيه كان على 6 لعيبه. مين هم ال6 لعيبه دول؟ طبعا بعد ما الشباب خلصت الماتش واحتفلت وهيصت وشربوا الخمره وفي صحتك ومش في صحتك، السير اليكس يقف من بعيد ويبص على ال6 لعيبه ويشاور عليهم. وكان معاهم طبعا كان في راين جيجز، وكان في ديفيد بيكهام، وكان في الاخوان نيفل جاري وفليب، وكان في بول سكولز، وكان في نيكي بات. بعد ما صعد اللعيبه دي والاعلام كله اتكلم عنه، والاعلام كله اتكلم عن الماتش ده، الجماهير بدات تتفائل خير. وبالفعل من بدايه موسم 93 بعد تغيير اسم الدوري للبريمير ليج، هنا ابتدى المدرب السير اليكس فيرجسون خدها تحدي، قال طالما اسم الدوري اتغير يبقى انا غير من نفسي بقى وغير من فريقي، وقال لك تغيير بتغيير بقى. وبالفعل يبدا يعمل ابرز صفقه ليه في الموسم ده، ويعتبر يعني من ابرز الصفقات اللي عملها، الا وهي ايريك كانتونا. ساعتها المهاجم الفرنسي ده كان حرفيا يعني كان هاين فرق الدوري الانجليزي تما، واشتراها من ليدز يونايتد بمليون استرليني، وده وقتها كان رقم كبير. وايريك كانتونا ساعتها المهاجم الفرنسي ده كان مبدع حرفيا. وبعدين وكان قبلها بسنه بموسم 92 كان اشترى الحارس بيتر ايشمايكل، وبدأ يدي فرصة للشباب إن هم يلعبوا، وبقى يديهم فرص أكتر. وبالتالي بعد عياط وقرف ووجع دماغ وغياب 25 سنة عن الفرحة والالتزامات والانضباط، يفوزوا بالدوري. والجماهير بقى تبدأ تحتفل بقى، ويفرقوا خمرة وويسكي وتشيز ومش تشيز وخراب خراب يابا. من بداية موسم 93-94 بدأ السير أليكس فيرجسون ياخد الأمور بجدية أكبر، ويخلي الإدارة تعمل له الصفقات اللي هو عايزها. ومن أهم الصفقات دي أسطورة خط الوسط وقتها روي كين، وساعتها اشتراه ب4 مليون استرليني. وطبعا اتكلمنا عن روي كين في حلقة 10 كباتن أسطوريين، لو لسه متفرجتش عليها هتظهر لك هنا فوق في الآي، خش اتفرج عليها، أو لما خش في القناة دور وهتلاقي الحلقة فيها 10 كباتن أسطوريين في كرة القدم الحديثة. وخش الحلقه دي، حرفيا حلقه جباره ومتعوب عليها جدا. طبعا هتلاقيني فيها كنت لابس كمامه، ما كنتش طالع بوشي، بس ايزي وات ايفر. وبالفعل في الموسم ده يقدر يحقق الدوري لتاني مره على التوالي. طبعا الجمهور بقى مش عايز اقول لكم الفرحه اللي كان فيها، والاداره والاعلام وكل ما يخص مانشستر يونايتد الفرحه اللي كانوا فيها. بس يا فرحه ما تم. في بدايه موسم 95 يجي السير اليكس فيرجسون يقرر قرار غريب. السير أليكس فيرجسون قرر قرار غريب، ألا وهو إن هو هيتخلى عن 5 لعيبة من الفريق الأول، وحرفيا ال5 لعيبة أتقل من بعض: مارك هيوز وبول أنس واندريه كانشيلسكيز. الاداره والجمهور بداوا تاني يضغطوا على السير اليكس فيرجسون: انت ازاي تعمل كده؟ طب خلاص طالما انت بعتهم هات صفقات غيرهم، طب مش عارف ايه. السير اليكس فيرجسون قال لهم كلامكم ده كله ما يفرقش معايا يا عم، اسمع الكلام، احنا بنقول لك هات صفقات. السير اليكس فيرجسون قال لهم لا، ما فيش صفقات هتيجي، وكلامه هو اللي هيمشي، المركب دي ما ينفعش يبقى لها رئيسين. وبالفعل على طول خسر الدوري وخسر نهائي الكاس قصاد ايفرتون. فطبعا الجماهير طلعت انتقدته، والاداره: يا عم مش احنا قلنا لك اشتري؟ يا عم انت ليه مش عارف ايه؟ وفضل مراهن على جيل 92. حرفيا من احلى المميزات اللي كانت في السير اليكس فيرجسون ان هو ما بيسمعش لحد، ودايما بيبقى واخد القرار الصح. بس هو حرفيا مدرب اسطوري، كان باصص للمستقبل، ما كانش باصص للحاضر اللي هو فيه. فدي حاجه بصراحه ترجح له. اي نعم هو في موسم 95 خسر الدوري، بس في المواسم اللي بعدها كسب حاجات كتير. وده حاجه تعلمك ان انت دايما ايه يعني تخسر حاجه في الحاضر، بس انت عود نفسك ان الحاجه اللي انت تخسرها في الحاضر يكون في حاجه في المستقبل جايه اكبر من الحاجه اللي انت تخسرها في الحاضر. شايف ان هو طبعا لا يعلم الغيب الا الله، بس ده يعني ايه، خلي مثلا يعني بمعنى صح، حاول
غامر، هي الحياه عباره عن مغامره بس. طبعا عشان بس احنا خرجنا بره الموضوع خالص، هو عنده حق. هو حرفيا هو عمل حاجات كتير للنادي، وطبعا ما يعني حاجه ما فيهاش خلاف ان السير اليكس فيرجسون مدرب جامد، وعمل حاجات كتير قوي للمان يونايتد. وساعتها راهن على جيل 92 وقال ان هم دول المستقبل، دول ما عندهمش تاريخ يلعبوا علشان دول ناس بتلعب من اجل المتعه. ولما روي كين طلع انتقد زمايله في الفريق، ساعتها السير اليكس فيرجسون قال المركب دي ما ينفعش يبقى لها رئيسين، او بالعربي كده طلع قال انت ما ينفعش ان انت تنتقد زمايلك لانك انت زيك زيهم. وراح جاي السير اليكس فيرجسون راح جاي ممشيه من النادي، مع ان السير اليكس فيرجسون يعني كان بيحب روي كين جدا. وبعد ما مشي طلع قال ان هو كان بيحب روي كين، بس قال ان انت ما ينفعش تبقى اكبر من الفريق. قال دايما الفريق اكبر من اللعيبه. وتمر الاحداث وتتوالى السنين ويجي موسم 98. في موسم 98 وتحقيق أرسنال الثنائية المحلية، يجي نادي المان يونايتد. كان في تحدي اللي هو انت لا اما تحقق دوري الابطال اللي انت فيه، لا اما تطلع لا اما تطلع بموسم صفر. يوم 26 مايو سنة 1999 على ملعب الكامب نو، في نهائي حرفيا كان مليان إثارة وتشويق، أكنه فيلم أكشن. إثارة وتشويق حرفيا، كانت مباراة جنونية. طبعا انا ما عاصرتش الوقت ده، بس جبت الماتش ده وسمعته. انت متخيل كده؟ انت متخيل تبقى بتلاعب انت مان يونايتد في نهائي دوري ابطال، بتلاعب بايرن ميونخ، وتيجي تبقى خسران 1-0، وتيجي في الوقت بدل ضايع في الشوط الثاني الحكم يدي 3 دقايق وقت محتسب بدل ضايع. يجي المدرب يقوم جاي بص في الساعة كده. طبعا هتسالني هتقول لي ايه اللي السير اليكس عمله لما بص في ساعته؟ هقول لك ايه؟ فيرجي تايم، او وقت فيرجسون راح جاي مشاور على الساعه. وطبعا دي حركته حركه مشهوره ليه جدا، اللي هو ايه بيسموها فيرجي تايم او توقيت فيرجسون. لما عمل كده تيجي ضربه ركنيه، ديفيد بيكهام يعرضها، هوب، جول. يا لهوي بالي. انا عايز اقول لكم ان حرفيا بايرن ميونخ كانوا مقهورين. ازاي في الوقت بدل ضايع؟ ده الحكم مدي 3 دقايق وفي وقت بدل ضايع ويجيبوا جول التعادل. كانوا في ذهول. شيرينجهام نفسه اللي سجل الهدف كان مستغرب، ما ماشي بيضحك. انا مش عارف اصلا انا ازاي دخلت الجول. انا بصراحه لحظه ذهول. المهم يجي بقى ايه مساعد السير اليكس فيرجسون يروح جاي له ايه، يقول له يا عم السير احنا كنا بنلعب باربع مهاجمين ومعناش مدافعين وخطوط الوسط كلها في الهجوم. السير اليكس راح جاي قال له لو كنت انت حاطط امل ان احنا نخش اشواط اضافيه فانت بتحلم، لان كده كده الماتش خلص. طبعا مساعد المدرب لسه جديد، لسه ورور، ما كانش فاهم المهنه بتدور على ايه. يجي السير اليكس فيرجسون خلاص بقى، قال لك فريق كسبان وواحد صفر، وجي في الوقت بدل ضيع في الشوط الثاني سجل فيها هدف التعادل، الفريق وقع وحرفيا ده اللي حصل. يجي في اخر ثواني في المباراه عرضيه تاني من ديفيد بيكهام، تيجي على راس بيتر شمايكل، تقوم جايه راجعه، يقوم جاي لاببها سولشاير يقوم جاي لاببها في الجون دي، جون على طول. فوز المان يونايتد، الجماهير بقت في حاله ذهول. حتى انا لما كنت بسمع الاعاده بتاعت الماتش بقيت عامل كده مذهول. ازاي ده حصل يا جماعه؟ حد فاهمني؟ يعني حرفيا كان ماتش خرافي، ماتش هيفضل للتاريخ، ماتش للذاكره. انتوا شفتوا نهائي كاس عالم والاثاره اللي كانت فيه؟ يعني كان ماتش جامد. وطبعا كل ده كان بيصب لصالح السير اليكس فيرجسون، ان انت تكون خسران وفي نهائي دوري الابطال بس انت عندك لعيبه بتلعب بروح الفريق. يعني بمعنى صح، اللعيبه مش حاطه نفسها فوق النادي، لا ده حاطين النادي فوقهم. وده المبدا اللي كان السير اليكس فيرجسون ماشي عليه. كان ماشي على مبدا ان مفيش حد فوق النادي، وزي ما قلت لكم ماشي روي كين بسبب ان هو طلع انتقد زمايله وانتقد الفريق، اللي هو انت ما ينفعش تبقى فوق النادي. هو سير اليكس فيرجسون كان ماشي على المبدا ده. فاللعيبه بتلعب بروح الفريق، اللعيبه حابه النادي، وكانوا بيعتبروا السير اليكس فيرجسون كأب ليهم. وطبعا ويعني ما ننساش طبعا الحادثه الشهيره لما جه ديفيد بيكهام وهم بعد ما الماتش خلص في الاوضه بتاعه اللبس، وقام جاي السير اليكس يقوم جاي جايب الجزمه ويحدفها في وش ديفيد بيكهام، يعوره هنا في حاجبه، مش عارف خد كام غرزه. وساعتها ديفيد بيكهام كان خد شعبيه كبيره وكان معروف. يعني ساعتها هو نعم يعني كان شاب، بس كان واخد شعبيته كانت رهيبه.
فساعتها لو لاعب تاني غير ديفيد بيكهام اقل ما فيها كان رفع قضيه مثلا على المدرب. بس ليه ديفيد بيكهام ما طلعش يتكلم؟ لان كان بيعتبر السير اليكس فيرجسون اب، وكل الشباب عامه كده جيل 92 عامه اللي كان مراهن عليهم السير اليكس فيرجسون، او مش شرط جيل 92 بس، السير اليكس فيرجسون كان عنده حاجه كده ايه بيسموها الحنكه، اللي هو ايه، انا بعرف بدماغي، انا بعرف اسيطر على اللي قدامي، بعرف اخليه يسمع كلامي، بعرف. فالسير اليكس فيرجسون حرفيا يعني، وكمان بره انه كان مدرب كبير، السير اليكس فيرجسون كان مستشار يعني كان فضل مستشار للوزير بتاع بريطانيا، كان قعد حوالي 9 سنين تقريبا على ما اتذكر ان لم تخن الذاكره. السير اليكس فيرجسون ما كانش دماغ بس كتدريب، السير اليكس فيرجسون كان مدرب في كل حاجه، وزي ما قلت لك ان هو قبل كده كان مدير حانه يعني، حانه حانه ايها السر، ما علينا. طبعا بعد سنين طويله من الانجازات والنجاحات بتاعه السير اليكس فيرجسون، ما خلفش بوعده لما طلع وقال في اول الحلقه: يا اللي قاعد نايم انت اللي مش مركز، لما طلع قال نريد أن نفوز بالدوري أكثر من ليفربول. وساعتها الجماهير طلعت انتقدته والإدارة بما فيهم والإعلام، بس اللي هما ما يعرفوش إن هو فعلا السير أليكس فيرجسون حقق وعده ما خلفش بيه. وبالفعل السير أليكس فيرجسون بعد 26 سنة تدريب لمانشستر يونايتد قدر يحطم رقم ليفربول المحلي ويخلي المان يونايتد حصيلته 20 لقب دوري إنجليزي. 20 لقب دوري انجليزي، يعني بالعربي كده انا كنت ماسك فريق فيه 7 دوري، 7 دوري، والفريق التاني اللي كان الاول كان 16 دوري، بقيت انا 20 وهو مازال زي ما هو. يعني اللي هو انت رقم طبعا كبير. وطبعا بقى ايه، خلونا نحسب احصائياته بعد المده الطويله دي كلها. قدر يحقق 13 دوري انجليزي، و5 القاب كاس الاتحاد، و4 القاب كاس الدوري، و10 القاب درع المجتمع، لقبين دوري ابطال. وطبعا في لقبين دوري الابطال، يعني انا مش عايز اطول عليكم الحلقه اكتر من كده، بس اكيد انتوا عارفين لقبين دوري الابطال دول اتحققوا ازاي. بس قبل ما نخلص ما تنساش اللايك والسبسكرايب. طبعا انا عارف ان في حاجات كتير قوي فلتت مني، زي مثلا ان سير اليكس فيرجسون كان مهتم، يعني مثلا يعني هبسطها لكم، ديفيد بيكهام كان حلو في الضربات الحره المباشره، كان بيخليه في التدريبات يتمرن على الضربات الحره المباشره. وين روني كريستيانو رونالدو كان بيدربهم على الضربات الحره المباشره، يعني جنب التمرينه بتاعتهم اللي هو بيمرنها لهم كان بيخليهم يتمرنوا على الحاجه دي. عندك مثلا راين جيجز، بول سكولز، كان عندهم شوط من مسافات بعيده خرافيه، هو كان بيدربهم في التدريبات على حاجه زي دي. فدي طبعا حاجه تحسب للمدرب، ان هو بيشوف ايه المهاره اللي عند اللاعب بتاعه وبيخليه يطورها. سير اليكس فيرجسون بخلاف بقى ان هو كان اب لكل اللعيبه، او دماغه دي كانت حلوه سواء في الاداره او في التعامل. بس انت ما تبصش حال اليونايتد حاليا، لان سير اليكس فيرجسون كبر. انا بكلمك في الحاجات دي كلها. فيرجسون بدا تدريب المان يونايتد وهو عنده 45 سنه، وقعد مع المان يونايتد 39 سنه. يعني اللي هو انت حرفيا خلاص العقل ده مش هيبقى بامكانياته وهو مثلا في لسه سن ال30 او ال40 او ال45. فطبعا كل ده بيختلف. السير اليكس فيرجسون قعد مدرب 39 سنه، يعني ايه ده، كتير كتير فشخ. قعد من موسم 74 لحد موسم 2013، وبعدين اتوجه للاداره زي ما احنا عارفين. السير اليكس فيرجسون يعني اي انجاز للمان يونايتد بصراحه يحتسب له، يعني ما يحتسبش للاعيبه بس، او نعم اللاعيبه ساعدته كل حاجه، بس السير برضو يعني انا عايز اتكلم عنه او اوصفه حاجه بس مش عارف. قولوا انتوا اذا كان السير اليكس فعلا يستحق ان هو يكون معانا في القائمه دي ولا لا. بس حتى لو انتوا قلتوا رايكم وقلتوا ان هو ما يستحقش، انا لا، انا هسيبه لان ده رايي. ما تنساش اللايك والسبسكرايب. سلام.